هذا شنو؟ انا كمان ضحكتي. العطار العراقي، طبعا كل احنا سامعين بالعطاريه، بس انا هواي مبتعدين عنها. خلينا نروح العطار ونشوف شنو اللي يبيعه. خليكم ويانا. سمعت هنا أنا عطار، خل نروح نشوفه. اهلا وسهلا بكم، عطاري السيد حيدر الحسيني. كم سيد؟ عيوني اغاتي حبيبي. كل العلاجات والاعشاب موجوده؟ موجوده، تفضل. سيدنا، هذا شنو؟ هذا شاي اخضر. هذا شنو؟ الحقني معود. هذا ورد ماوي سيد، هذا ترند اليوم بعد، هذا الورد المحمدي، ماكو واحد ما يعرفه. هذا شنو؟ شنو هي هاي؟ هذه حلبة ورق، هذا زنجبيل ابو جاسم، ياخذونه للدهون. هاي عشبة المورينجا، ياخذوها للسكر مثلا، اللي مثلا عنده تراكم يصاعد. تنصحني بالاعشاب؟ شيء طبيعي، طب الامام الصادق سلام الله عليه. سيدنا، هسه بعد ما عرفنا انه هاي المنتجات كلها انت عارف بيها، سيدنا، زين هسه انا اذا جيتك عندي مثلا مشكلة او معينة واريد استعمل هاي الاعشاب الموجودة عندك، شنو تقدر توفر لي إياه؟ شنو تريده؟ حاضر حمودي، عندنا جميع العلاجات، جميع الامراض عندنا، بيهن الشركات الجاهزه، وبيهن مثلا اللي يريد اعشاب اخلط له شغله دينه، وبيهم خير ويدللون. اخوان، مثل ما تشوفون، شنو اللي تريده ما يخص البشرة موجود عندهم، يعني مثلا عندهم خلطات، عندهم شركات، وعندهم موجود خلطتهم الخاصه، شامبوات علاجية مال الشعر، زيوت طبيعية 100%، اشكال الوان عندهم. المحل من تباعوا له ما يخلص من المنتجات اللي كلكم انتم تحتاجوها وتستفادون من عندها، سواء شعركم او جسمكم او اي مناطق الجسم اللي تعانون منها من مشاكل وحابين تعالجوها. تابعونا حساب ابو خيي، حساب حلو وعوزه دعم، حساب جديد يقدم لكم كل ما هو موجود بالسوق، يفيدكم يعني لحياتكم اليومية. غير العلاجات وهاي، حتى الامور العناية الطبية موجودة عندك؟ موجود، كل شيء تريد موجود. ملك الساحة، سوي له tag لصاحبك اللي محتاجها. عنوان المحل شارع الجسر، الطب بسوق الكبير، او تجي من جهة العلاوي بشارع السكة، وهذا المحل هنا صاير. اي شخص يحتاج اعلان او يحتاج دعم مشروعه يتواصل وياي، رقمي بال bio.